السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الزملاء ديالنا الكرام، مساء الخير. اليوم إن شاء الله تعالى فيديو آخر من الفيديوهات التعليمية اللي غتساعدكم إن شاء الله تعالى في الاختيارات ديالكم. اليوم غنهضروا مع الناس اللي كيبغيو يختاروا واحد الحاسوب اللي يكون أكثر ملائمة للظروف ديالهم، يا إما ظروف العمل يا إما ظروف الدراسة أو الظروف ديال ال commerce اللي كنتو كديروا مثلا ال e-commerce عن طريق الانترنت. بزاف ديال الناس كيعتمدوا على le processeur ولا على المعالج، يا اما كيقول لك اخويا ديما خصني شي i5 ولا كيخصني شي i7 الا بغيت ناخذ واحد الحاسوب. ولكن واحد الحاجة اللي كيغفلوا عليها الناس بزاف اللي هي la génération ولا الجيل ديال هذاك ال processeur. خاصكم تعرفوا الاخوان كمثال انه مثلا ال i5 في ال 11 génération فراه هو احسن من ال i7 في ال 8 génération في واحد العدد ديال الامور. فدائما نركز على الجيل ماشي فقط ال processeur. النقطة الثانية الإخوان واللي هي مهمة بزاف هو le disque dur. ما تمشيش تاخذ ليا دوك الحواسيب اللي ولاو دابا موجودين في كثرة، خاصة في les grandes surfaces. كتلقى واحد الحاسوب مثلا i3 11 génération فيه 4 جيجا في la RAM و 1 téra HDD. خاصكم تعرفوا الاخوان بان les disques durs HDD هما واحد les disques durs اللي هما ثقال بزاف، كيخدموا sous forme de disque. دابا les disques durs اللي متميزين واللي هما سرع بزاف كيوصلوا حتى لاربع او خمس مرات اسرع، هما لي ديسك دور اس اس دي ان في ام او ولا ال M2. Donc نحاول في الحاسوب ديالي نشوف ضروري انه كيتكون من ال SSD في le disque dur ديالو. والنقطة الثالثة الإخوان اللي غتركزوا عليها هي الشاشة وكذلك البطارية. فإلا كنت أنايا عندي les déplacements ولا كنخدم مدة طويلة في الحاسوب ديالي، فمن الواجب علي أنني ناخذ واحد الشاشة اللي كتكون full HD، لأنها كتكون فيها صورة أكثر راحة بالنسبة للعينين ديالي، وخنخدم بها مدة طويلة. وخصني نسول البائع غادي نشري من عنده حاسوب جديد ولا حاسوب مستعمل على l'autonomie ديال ال batterie، يعني هذيك البطارية شحال كتعيش ديال الوقت وفي مده الاستعمال. يعني خصني على الاقل ناخذ بطارية فيها فوق من 4 او 5 او 6 ساعات باش نخدم بكل اريحية وما نحتاجش كل مرة ندي معايا le chargeur ديالي. كنتمنى الاخوان انه هاد النصائح هذه تكون فاتكم ان شاء الله تعالى في الاختيار ديال الحواسيب ديالكم. تابوناو معنا في القناة ديالنا، فاحنا كل اسبوع ان شاء الله تعالى غندير لكم واحد الفيديو اللي غادي يساعدكم في الحياة ديالكم الالكترونية بشكل عام. مع حمزة تك، اختار الجودة واختار النجاح. تبارك الله عليكم.